السلام عليكم الطلبة، كنتمنى تكونوا بخير. وكما كتشوفوا غادي نعودوا ان شاء الله نخدموا بالطابلو. كنتمنى تعجبكم هذه الطريقه هذه. الوغ غادي نبداو ان شاء الله بلا كوريكسيون دو لا سيري نيميرو 1 ديال لاناليز 1 اس ام بي سي اس 1 لي سويت نيميريك، هي لا بارتي الاولانيه اللي غادي نشوفوا ان شاء الله. الوغ غادي ناخذوا ليكزيرسيس من لا سيري اللي غادي نخدموا. الوغ هذه هي ليكزيرسيس ديالنا، دونك شوفوا معايا مزيان. فوالا اذا كنتمنى انها تكون باينه، دونك هي هذه. فوالا الوغ كنتمنى توقفوا يعني لا فيديو باش تكتبوا لينونسي. دونك فوالا ليكزيرسيس 1، chercher l'ensemble S1 les solutions réelles de l'inéquation. عندنا هنايا لا فالور ابسولو ديال x au carré moins 3 supérieur strictement à 1. وعندنا هنايا la question numéro 2, donc chercher l'ensemble S2. Voilà, alors d'abord la question الاولى نبداو بها. alors voilà. alors بالنسبه باش نجبدوا هاد يعني chercher l'ensemble دي سوليسيون، غادي نشوف ديال لينيكواسيون. alors غادي نكتبوا اولا لينيكواسيون ونمشيو بليكيفالونس حتى نلقاو لا سوليسيون. اوكي alors نبداو. فوالا alors عندي هنايا لينيكواسيون ديالي هي x au carré la valeur absolue, donc la valeur absolue ديال x au carré moins 3 donc supérieur strictement à 1. voilà alors غادي نشوفوا l'ensemble des solutions. alors هذه donc d'après le cours غادي تشوفوا بطبيعه الحال كاينه القاعده باش كتخدموا في لو كور. فوالا alors عندنا بالنسبه اون جينيرال الى عندنا واحد اكسبريسيون u. donc la valeur absolue ديال واحد اكسبريسيون u inférieure strictement à واحد الفا. donc la valeur absolue ديال هاد الاكسبريسيون اون جينيرال هادي كتعطينا اش، كتعطينا ليكيفالونس ديالها هي دونك هاد u هادي اللي كومبري اونتر موان الفا ياك. دونك في هاد لوكا فاش تيكون عندنا هاد لا فالور ابسولي انفيريور ستريكتومون ا الفا، هنايا عندنا لا فالور ابسولي سوبيريور ستريكتومون ا 1. دونك الفا غادي نعتبروه هو 1 ياك، ولكن هنايا غادي نحاولوا نخدموا بهاد الطريقه، يعني غادي نستعملوا. دونك شوفوا معايا مزيان. دونك غادي نحيد دابا هادي. فوالا الوغ هنايا غادي نحاولوا نخدموا باو. دونك غادي نديروا ليكيفالونس ديال هادي. عندنا بالنسبه لهاد الاكسبريسيون اللي هي دونك x au carré فوالا x au carré moins 3 غادي تكون عندنا supérieur strictement à 1. دونك نعتبروا اي هاد عاوتاني لا ميم اكسبريسيون باردون هنايا او ماشي دونك ماشي و دونك او. فوالا عندنا x au carré moins 3 دونك غتكون inférieur strictement donc moins 1. فوالا الوغ هذه هي ليكسبريسيون اللي عندنا. دونك دابا غادي نكملوا بليكيفالونس بطبيعه الحال، غادي نبقاو دائما خدامين هكا. دونك عندي هنايا x au carré دونك غادي ندير دونك 1 دونك غادي نجيب موان 3 تعطيني هنايا 4 دائما. و هنايا دونك الغيست كيكون عندي هنايا دونك x au carré هذه الا جبتها لهاد الطريق غتعطيني x au carré inférieur strictement دونك غتعطيني هنايا 3 moins 1 égale 2. فوالا الوغ نكملوا دائما بليكيفالونس. دونك هنايا لاحظوا معايا بطبيعه الحال دائما باش نجبد هاد لونسومبل دي سوليسيون دائما كنقلب على اكس. دونك دائما كنقلب على اكس. فوالا الوغ باش نجبد هنايا اكس شنو خاصني ندخل بطبيعه الحال؟ غادي ندخل اش. دونك لاحظوا معايا غادي ندخل الغاسين هنايا والغاسين. دونك الغاسين ديال اكس او كاري ياك دونك غيكون ستريكتومون سوبيريور دونك ا دونك الغاسين ديال 4. فوالا الوغ هنايا دائما كنبقاو هكا. دونك عندي اكس دونك هنايا لا ميم شوز غادي ندير الغاسين ديال اكس او كاري غادي يكون انفيريور ستريكتومون ا الغاسين دو 2. دونك غندخل الغاسين على الطرفين ديال هذا. اوكي دونك دائما نكملوا. فوالا الوغ هنايا واحد القاعده كنردوا البال دائما ملي يكون عندنا الغاسين ديال اكس او كاري دائما القاعده هي اش هي ندخلوا لا فالور ابسولي. دونك دائما حيت هنايا ما عرفناش اكس واش نيجاتيف ولا بوزيتيف. اوكي دونك دائما ملي تكون عندك
la valeur donc هكا الراسين ديال x au carré دائما toujours égal la valeur absolue du x toujours دائما ما تقولش واش كيتساوي x ولا دائما الا كان هذا بوزيتيف بطبيعه الحال غادي يتيغال دونك يتيغال x ولكن الا كان x نيجاتيف غادي تكون اش غادي تكون موان داكشي علاش خاصنا نديرو ضروري يعني لا فالور ابسولو الوغ نكملو عندي هنايا دونك نكملو دابا عطينا لا فالور ابسولو دو x supérieur strictement à donc la racine de 4 égale à 2 هنايا toujours نخلي هذه او voilà donc هذه la même chose la valeur absolue de x inférieure strictement à racine de 2 donc مزيان صافي دونك هنايا عاوتاني ردوا البال نفس القاعده اللي قلنا قبيله دونك لاحظوا معايا ان هذه واحد عاوتاني عندي اش عندي لا فالور ابسولو ديال واحد ليكسبرسيون او دونك عندي سوبيريور ا الفا دونك غادي نخدموا بنفس الطريقه ديال او دونك صافي واضح الوغ دائما دابخي بطبيعه الحال هذا الشيء دابخي لو كور نكملوا فوالا الوغ ليكيفالونس عندي هنايا اكس انفيريور اولا ناخذوا بنفس الطريقه دونك اكس سوبيريور ا هنايا 2 او ياك هنايا غادي تكون عندنا 2 ديال او غادي نقولوا او عاوتاني هاد ليكسبرسيون هادي دونك اولا اكس انفيريور ا موان 2 ونخليو هاد او هادي دونك لا فالور ابسولي ديال اكس انفيريور دونك بالنسبه لهادي عندي لا فورم ديالاش عندي هاد ديك لا فورم ديال قبيله اللي قلت لكم ديال يو انفيريور الفا دونك كندير ان يو محسومه بين الفا موان الفا اوكي دونك غادي نديرها اوتوماتيكمون فوالا باش انايا نختصر عليا دونك مزيان موان راسين دو 2 هنايا راسين دو 2 مزيان الوغ نكملوا دابا بطبيعه الحال لاحظوا معايا انه دابا راه توصلنا لاكس يعني فاش يعني المجالات قربنا دابا نحددوا المجالات فاش كاين هاد اكس او لا يعني غادي نشوفوا لي دومين اللي جا فيهم الوغ هنايا غادي نبداو بالنسبه لاكس سوبيريور ستريكتومون ا 2 اشنو هو لو دومين اللي كيعطيني اش كيعطيني 2 بلس لانفيني دونك كيعطيني 2 بلس لانفيني دونك ونحيدو بطبيعه الحال 2 من لانتيرفال هكا وهاد لو دومين هذا شنو كيعطيني دونك اكس انفيريور ستريكتومون ا موان 2 دونك من موان لانفيني تالاش تال موان 2 ونحيد عاوتاني موان 2 من لانتيرفال ونخليها هكا لا ميم شوز هنايا بالنسبه هنايا عندي واحد لانتيرفال اللي محصور ما بين موان راسين دو 2 اي راسين دو 2 دونك هنايا غادي تكون لانتيرفال غادي يكون هكا موان راسين دو 2 راسين دو 2 ياك دونك فوالا دونك دابا شنو غادي خصني غادي نجمع هاد ثلاثه ديال لي زانتيرفال الوغ باش نجمعهم بطبيعه الحال غادي نبدا باصغر واحد اذا اصغر واحد هو اللي تيبدا من موان لانفيني غادي نتبعوا غادي نتبعوا هاد لانتيرفال عاد هاد لانتيرفال اوكي الوغ شوفوا مزيان واش واضح الوغ فوالا غادي نكملوا دابا غادي نجمع دابا هاد لي زانتيرفال في واحد يعني في واحد لونسومبل الوغ شوفوا معايا دونك هاد لي زانتيرفال غادي نجمعهم غادي ندير دابا لونسومبل ديال يعني لونسومبل دي سوليسيون اس غادي نسميه هنايا اس 1 اوكي حيت الباقي قال لي في لا كيستيون نيميرو 2 قال لي جبد هذا لونسومبل دي سوليسيون ديال واحد ليكواسيون اللي فيها يعني لا بارتي اونتيير او الوغ هنايا اس 1 ايتيغال هاد لو دومين غادي نبدا باصغر هذا دونك من اللي كيبدا من موان لانفيني تال موان 2 اوكي عاوتاني دونك نحيد هنايا موان لانفيني هنايا طبيعه الحال موان لانفيني بلس لانفيني دائما كنحيدهم من لانتيرفال هنايا ندير اتحاد او لا يونيون عاوتاني لو دومين اللي كيجي من بعد هو هذا دونك موان راسين دو 2 وهنايا نحيد عاوتاني راسين دو 2 ندير هكا فوالا يونيون وندير عاوتاني دونك 2 حتى هنايا بلس لانفيني دونك هنايا 2 بلس لانفيني دونك صافي واضح اذا هذا هو لونسومبل ديال لي سوليسيون ديال هاد ليكواسيون او لا باردون ديال هاد لينيكواسيون حيت هذه متفاوته صافي واضح الوغ نكملوا دوزو دابا بالنسبه لا كيستيون 2 لاحظوا معايا باش نمشيو ايتاب باغ ايتاب دونك ها هي دونك لا كيستيون 2 قال لي chercher l'ensemble S de des solutions réelles de l'équation E donc la partie entière ديال racine de x moins 1 égale à 2 قال لي E désigne la partie entière صافي واضح alors très bien غادي ندوزو دابا نجاوبو alors
غادي نحيدو هاد يعني دونك دابا الجواب عرفتوه غادي نحيد دابا هادو فوالا دونك الوغ كنتمنى تكون الطريقه واضحه مزيان. اللي عنده شي سؤال يحطوا لي في لي كومونتير غادي نجاوبكم بطبيعه الحال. الوغ بالنسبه لا كيستيون نيميرو 2 هاد ليكزيرسيس تتقول لي دونك كيما قلت لكم شيرشي لونسومبل اس دو ديسوليسيون. الوغ غادي نكتب ليكواسيون ديالي اللي فيها لا بارتي اونتيير بطبيعه الحال. عاوتاني لا غولاسيون المهمه في لا بارتي اونتيير غادي نعطيوها صافي واضح. الوغ لا بارتي اونتيير ديال راسين دو اكس دونك موان 1 ايكال 2 دونك ايكال 2 صافي واضح. الوغ غادي نشوفوا لونسومبل كيفاش بطبيعه الحال غادي نجاوبوا. كاينه لا غولاسيون اللي كنعتمدوها. الوغ اون جينيرال دائما القاعده العامه ديال لا بارتي اونتيير هي اش هي بطبيعه الحال. لا بارتي اونتيير اشنا هي لا بارتي اونتيير ديال واحد نومبر. الوغ تتقول لك لا بارتي اونتيير ديال واحد نومبر هي دونك لو بلو غران نومبر اللي هو اونتيي دونك ويكون غولاتيف اوكي دونك انفيريور او ايكال ا اكس. مثلا الا خدينا لا بارتي اونتيير ديال اكس صافي واضح اذا مزيان. الوغ غادي ناخذوا دابا دونك هذه هي لا غولاسيون جينيرال دونك او دو اكس ولا لا بارتي اونتيير دو اكس دونك انفيريور او ايكال ا اكس ياك. الوغ وهاد اكس هذه دائما خاص تكون ستريكتومون. لاحظوا هنايا درت انفيريور او ايكال ولكن هنايا انفيريور ستريكتومون. الوغ هنايا غادي يكون عندي اش غادي يكون عندي لا بارتي اونتيير دو اكس ياك بلس 1 اوكي. الوغ هاد الطريقه هذه هي باش غادي نخدموا. الوغ لاحظوا معايا ان هاد لا بارتي اونتيير هذه غادي نعتبرها هي هذه ياك صافي واضح. الوغ هنايا هاد اكس هذا لاحظوا معايا هاد اكس شنو غادي يمثل بطبيعه الحال. لاحظوا معايا ان عندي يعني دونك هاد ليكسبرسيون هذه دونك غادي نمشيو ايطاب باغ ايطاب. لاحظوا معايا مزيان. الوغ مزيان هنايا دونك غادي ناخذوا دابا هاد ليكسبرسيون دونك عندي غادي نحاول نابليكي هاد لا فورمول في هاد لوكال اللي عندي هنايا مزيان. الوغ باش نابليكيها بطبيعه الحال عندي او دو اكس دونك هاد ليكسبرسيون هادي غادي نعتبروها بحال هاد اكس هادي دونك لا بارتي اونتيير ديال اكس. دونك هنايا لاحظوا معايا كيفاش غادي ندير هاد ليكسبرسيون اللي كاين هنايا غادي نحاول نحصرو هنايا. دونك غادي ناخذ راسين ديال اكس ياك دونك موان زان باش نابليكي عليه هاد لا فورمول. دونك لاحظوا معايا ان هاد اكس هو اش هو اللي كاين في الداخل. دونك انا غادي ناخذ هذا اللي كاين في الداخل دونك راسين دو اكس موان زان دونك هو اللي عندي في هاد يعني في لا سيري. الوغ غادي ناخذوا هنايا بطبيعه الحال اشنو عندي دونك هنا شنو غادي ناخذ او دو اكس. دونك او دو اكس هو اش هو او ديال هذا دونك شحال كيساوي عطاو لي كيساوي 2 دونك غادي ندير هنايا 2 وهنايا شنو تيكون عندي او دو اكس بلس 1 دونك هو هاد لا فالور اللي كاين عندي هنايا ونزيد عليها 1 دونك 2 بلس 1 ايكال 3 دونك صافي واضح. اذا بهاد الطريقه كنديرو باش يعني هاني دابا حصرت هذا وغادي نحاول اش غادي نحاول نقلب دابا على اكس. الوغ باش نقلب على اكس غادي ندير يعني بطبيعه الحال راه باين غادي نزيد واحد لهاد الطرفين باش يتحيد لي واحد من هنايا. دونك الا زدت واحد هنايا غادي تعطيني 3 هنايا غادي تعطيني انفيريور ستريكتومون ا دونك هنايا 4. بطبيعه الحال من بعد لاحظوا معايا انه عندي باش نرفع وكاري باش نحيد الغاسين هنايا عندي هذا محصور اونتر دو يعني دو نومبر اللي هما بوزيتيف فوالا. الوغ الا درت لو كاري ما غاديش يكون حتى شي بروبليم فوالا. الوغ غادي نرفع او كاري هنايا غادي تعطيني 9 هنايا غادي تعطيني انفيريور او ايكال اكس هنايا غتعطيني هنايا 4 او كاري ايكال 16. الوغ هنايا لاحظوا اول مجال لقيتو فاش محصور اكس. الوغ لونسومبل دي سوليسيون ريال ديال هاد ليكواسيون هادي خاص تكون اش خاص تكون يعني غادي نشوفوا هو 9 هو لو دومين اولا هاد لانتيرفال اللي هو من 9 حتى 16 و 16 ما دخلش يعني ما يمكنش نعوض هاد اكس هادي ب 16 اوكي. الوغ دابا لونسومبل نسمي اس2 حيت قبيله درنا اس1 دونك تيكال اش تيكال هاد لانتيرفال اللي هو بادي من 9 حتى 16 و 16 ما داخلاش في لو دومين اولا في هاد لانتيرفال مزيان. الوغ هكا كنجاوبو. ندوزو دابا لا كيستيون 3. الوغ عاوتاني باش تشوفوا لا كيستيون 3 هي هادي دونك شوفوا معايا مزيان. لا كيستيون 3 قال لي ريزودر سور ار ليكواسيون ها هي 7 مضروبه 7 فوا او دو اكس موان 2 ايكالا 0. الوغ كيفاش غادي نجاوبوا على هادي بطبيعه الحال عاوتاني غادي نخدموا بالقاعده ديالنا. الوغ نكملوا فوالا. الوغ نديرها هنايا
بالنسبه قال لي عندي هاد ليكواسيون قال لي 7 دونك هنايا 3 قال لي 7 fois la partie entière du x donc moins 2 égale à 0. الوغ كيفاش غادي ندير باش نجاوب على هذه؟ دونك اشنو هو خاصني باش نجاوب على اولا باش نحل هاد ليكواسيون خاصني نلقى هاد لا فالور ديال اكس. الوغ كيفاش غادي نلقاها؟ بطبيعه الحال غادي نحاول دائما نحصر اكس نجبدو اولا باردون يعني نجبد اكس يعني باش نجبد خاصني اش اولا لا بارتي اونتيير هنايا ايكال اش موان 2 غادي نرد على الطرف غتعطيني 2 وغادي نديفيزي باغ اش باغ 7 حيت غادي يكون عندي دونك فوالا 2 سور 7. الوغ هنايا لاحظوا معايا دونك دابخي لو كور اشنو كاين في الكور كاين اش كاين تيقول لك ان لا بارتي اونتيير ديال اكس دائما فاش تكون دائما لا بارتي اونتيير دائما عقلوا عليها لا بارتي اونتيير ديال نامبورط كيل نومبر خاص تكون اش دونك لا بارتي اونتيير ديال واحد اكس كما كان خاص دائما تكون في لونسومبل اولا في المجموعه زد دونك فوالا. الوغ دائما خاص تكون في المجموعه زد. الوغ لاحظوا معايا هنايا لقينا ان لا بارتي اونتيير ديال هاد اكس هذا دونك ايتيغال 2 سور 7 دونك لاحظوا البروبليم دونك 2 sur 7 n'appartient pas à z هنايا دونك غادي نديرو n'appartient pas à z فوالا n'appartient pas à z فبالتالي اوتوماتيكمون هاد ليكواسيون اولا هاد اكس ما كاينش شي اكس اللي لا بارتي اونتيير ديالو كتساوي 2 sur 7. الوغ لونسومبل ديال لي سوليسيون دونك غنديرو s3 ايكال اش ايكال لونسومبل فيد دونك ما كاينش شي نومبر اللي لا بارتي اونتيير ديالو كتساوي 2 sur 7 اوكي دونك ما كاينش فوالا دونك كنقولوا انها كتساوي يعني لونسومبل فيد. الوغ ندوزو لا كيستيون الاخرانيه في ليكزيرسيس دائما دونك لا كيستيون هي هذه قال لي بور اولا باردون قال لي كالكولي بور ام ابارتيان زد ومحرومه من 3 دونك ما فيهاش 3 دونك ليكسبرسيون او اولا لا بارتي اونتيير ديال 1 sur m موان 3 بلس او دو ام مزيان. الوغ غادي نشوفوا الجواب ديال هاد لا كيستيون هادي. الوغ نحيدو هنايا حيت هذا طويل شويه غادي نشوفوا يعني لي كا كاملين اللي كاينين باش نعطيو جواب اللي هو شامل ويكون واضح مزيان. الوغ دونك كالكولي بور ام ابارتيان دونك عندي اش عندي دونك هنايا لا كيستيون 4 عندي ام ابارتيان à z voilà appartient à z voilà ونحيدو 3 من هاد z فوالا. الوغ قال لي ليكسبرسيون هاد ليكسبرسيون هذا شحال كيساوي او ديال 1 sur m moins 3 plus e de m اولا بليس لا بارتي اونتيير ديال هاد m هذا دونك m كاين في هاد المجال. الوغ تري بيان. الوغ دابا باش نجاوبو هنايا فوالا اذا الطريقه اللي غادي نديرو هي غادي تكون كالتالي. اذا غادي نبداو اولا بهاد ليكسبرسيون حيت هذا بسيط دونك لاحظوا معايا ان هاد ليكسبرسيون ماشي بحال هادي دونك غادي نحاول نجاوب على هادي اولا. الوغ بالنسبه لام قال لي ام انه راه كاين في زد دونك كاين في المجموعه زد. الوغ اي عدد يعني لاحظوا معايا انه عاوتاني دونك بور لاحظوا معايا pour tout اولا pour tout x appartient à z لاحظوا معايا pour tout x appartient à z دائما عندي اش عندي e de x لاحظوا معايا الا عندي واحد x في z راه لا بارتي باردون اونتيير ديالو دائما كتساوي x دائما. اذا لا بارتي اونتيير ديال واحد العدد x الا قلت لك مثلا لا بارتي اونتيير ديال 3 كتساوي 3 ديال ناقص 1 كتساوي ناقص 1 علاش؟ حيت هاد 3 وناقص 1 كينتميو في المجموعه z. الوغ نحيد دابا هادي دونك لاحظوا معايا انه بالنسبه لام اشنو قال لي عليه؟ قال لي عليه انه ابارتيان ا زد دونك قلنا ام ابارتيان ا زد. الوغ الا عندي ام ابارتيان ا زد دونك اوتوماتيكمون عندي اش عندي او دو ام توجور هاد ليكسبرسيون راه ايكالا ام حيت هو قال لي كالكولي هاد ليكسبرسيون كلها. الوغ بالنسبه لهذا هو تنيت منه. الوغ غادي يبقى لي غير هاد التيرم اولا هاد الحد هذا دونك باش نحسبو حتى هو هنايا غادي ندخل في الحالات. الوغ لاحظوا معايا هنايا غادي نبداو نحسبوا الصور ديال بعض الاعداد يعني هنايا غادي ناخذوا بعض الاعداد غادي نحاولوا نحسبوا لهم الصور وهما اللي غادي يعاونونا باش يعني نحاولوا نلقاو هاد ليكسبرسيون حيت حنا خاصنا نعطيو هاد ليكسبرسيون اشنو هو التعبير اللي كتاخذوا هاد ليكسبرسيون اون جينيرال يعني غادي نحاولوا ندرسوا يعني في هاد لي نومبر اللي كتاخذهم ام. الوغ مزيان. الوغ
تري بيان. غادي نبداو دابا ناخذوا بعض الاعداد. هنا بطبيعه الحال ما غاديش نحاولوا نبعدوا من 3، دائما غادي ناخذوا اعداد اللي قريبه ل 3 حيت هما اللي يعني هنايا 1 سور ام موان 3. اوكي دونك غادي ناخذوا مثلا 4، ناخذوا او لا باردون، ناخذوا مثلا نبداو ب 4. الوغ ناخذوا 4. اوكي ناخذوا 4 عاد ناخذوا 5 عاد ناخذوا 6. الوغ ناخذوا هذه بور ام ايكالا ناخذوا 4 بور ام ايكالا 4 غادي تعطينا او ديال هاد ليكسبرسيون هادي. دونك او ديال اش 1 سور غادي نعوض هاد ام ب 4 حيت دابا كناخذ الحالات. دونك ناخذوا ام ايكالا 4. دونك 4 موان 3 ايكالا اش ايكالا 1. الوغ 1 سور 1 دونك لا بارتي اونتيير ديال 1 سور 1 بطبيعه الحال ايكالا 1 حيت 1 ابارتيان ا يعني كما قلنا يلاه لا غولاسيون اللي قلنا دابا. دونك ايكال دونك او ديال 1 اللي هي 1. اوكي الوغ هاد الطريقه اللي كنديرو دونك دابا هادي حسبتها، ولكن ما نساوش انه حتى هادي دونك او ديال 4 حتى هي ايكالا 4. دونك هنايا دونك باردون هنايا غادي نحاول نزيد هادي او ديال باش كل مره نعطي ليكسبرسيون جينيرال. دونك او ديال 4 دونك هادشي كامل ايكال هادي 1 هادي 4 دونك 4 بلس 1 ايكالا 5. مزيان الوغ عاوتاني غادي نجي بور لا ميم شوز بور ام ايكالا 5. غادي ناخذوا هاد لا بارتي اونتيير دونك غتكون عندي 1 سور دونك 5 موان 3 ايكالا 2. دونك غتعطيني 1 سور 2 اللي هي 0.5. دونك لا بارتي اونتيير ديال 0.5 ايكالا اش ايكالا 0. دائما بالنسبه لي بارتي اونتيير كيفاش كنحسبوا كنديروا دائما هذا دونك المستقيم العددي. عندي هنايا 0 عندي هنايا 1 عندي هنايا 2 وغادي هكا. دونك بالنسبه لكاع الاعداد اللي كاينين مثلا كاع الاعداد اللي كاينين محصورين ما بين 1 و 2 كاع الاعداد اللي محصورين بيناتهم ونحيدوا 2 منهم كاع هاد الاعداد لا بارتي اونتيير ديالهم راه كتساوي 1. دائما كنرجع للعدد اللي كاين قبل. هنايا بالنسبه للاعداد كاملين اللي كاينين اونتر 0 و 1 لا بارتي اونتيير ديالهم كتكون كتكون ايكالا 0. الوغ وغاديين هكا لا ميم شوز هنايا بالنسبه لكاع الاعداد اللي كاينين اونتر موان 2 اي موان 1 راه لا بارتي اونتيير ديالهم ايكال موان 2. دائما كنرجع لهاد العدد اللي كاين قبل. مزيان الوغ غادي نحيد دابا هادي. الوغ بور ام ايكالا 5 هنايا قلت لكم انه غتعطينا 1 سور 2 اللي هي 0.5. دونك لا بارتي اونتيير ديال 0.5 شحال كتساوي اش دونك جاي اونتر محصور ما بين 0 و 1 دونك لا بارتي اونتيير ايكالا 0. فوالا دونك هنايا 0 وهنايا غتعطينا اش 5 دونك غتعطينا 5. اوكي فوالا الوغ مزيان نحاولوا نكملوا. الوغ شوفوا معايا مزيان. الوغ هنايا واحد الحاجه هو كندخل هاد ليكسبرسيون ديال او دو ام. الوغ هنايا بالنسبه للاكسبرسيون ديال او دو ام راه دائما او دو ام ايكالا ام. علاش؟ حيت عندنا ام ابارتيان زد. الوغ بالنسبه هذه محقه دونك ما غاديش ندخلها كل مره في هاد ليكسبرسيون دونك غادي نحيدها. اوكي عرفتوا علاش؟ حيت بالنسبه لهذه انا كنقلب على ليكسبرسيون ديال هاد التعبير كامل. الوغ انا هذا جاوبت عليه هذا اون جينيرال كيما كانت ام من زد راه هذا او دو ام ايكالا ام. الوغ شنو هو ليكسبرسيون اللي خاصني نقلب عليه؟ هذا اللي خاصني نقلب عليه. اوكي الوغ بالنسبه لهذا ما غاديش نديرو. بالنسبه لهاد 5 غادي نحيدها. اوكي دونك بالنسبه لبور ام ايكالا 5 انا كنهتم غير بهاد ليكسبرسيون واللي كنحاول نلقى لي فالور ديالو. اما بالنسبه لهذا راه مجاوب على راسو. علاش؟ حيت ديجا قلنا انه بور ام ابارتيان زد راه او دو ام ايكالا ام. الوغ مزيان غادي ناخذ دابا هاد ليكسبرسيون ملي تكون ام ايكالا 5 غادي نمشيو لهادي بور ام ايكالا 5 1 سور 5 موان 2 باردون 1 سور 5 موان 3 ايكال اش ايكال 1 سور 2. دونك غادي تولي عندنا لا بارتي اونتيير ديال 0.5 دونك ايكالا 0. دونك هاد ليكسبرسيون ايكالا 0. غادي نجيو بور ام ايكالا 6. بور ام ايكالا 6 غادي تكون عندنا اش غادي نجيو نحسبوا دونك 1 سور 6 موان 3 غتعطينا 1 سور 3. دونك لا بارتي اونتيير ديال 1 سور 3 حتى هي اش هي ايكالا 0. دونك لاحظوا معايا بور ام ايكالا 7 دونك غادي تولي عندنا 1 سور 7 موان 3 ايكال 1 سور 4 حتى هي دونك حتى هو محصور اش اونتر اش دونك غتعطينا 0 دونك محصور ما بين 0 و 1 دونك لا بارتي اونتيير ايكالا 0. دونك لاحظوا معايا كيما كانت هاد ام كبر من او لا كتساوي 5 دائما هاد ليكسبرسيون هادي كتعطينا اش كتعطينا 0. الوغ ها حنا وصلنا لواحد التعبير اللي مهم. دونك pour m donc غادي ناخذ pour m supérieur ou égal à 5 راه هاد التعبير اللي هو 1 sur m moins
3 دونك 1 sur m moins 3 راه توجور ايكال 0 دونك ها هي النتيجه اللي مهمه بزاف. ها راني دابا بديت حيت هو قال لي بور ام ابارتيان ا زد وحيدوا لي غير 3. الوغ وبطبيعه الحال كاينين بزاف ديال الحالات ولكن كيفاش حنا غادي نجبدوهم بهذه الطريقه هذه. الوغ اوكي بقات لينا دونك هذه الحاله جبدناها. بقى لينا الحالات الاخرين دابا جربنا الاعداد اللي هما اكبر من 3 بقى لنا نجربوا الاعداد اللي صغر من 3 بحالاش ناخذوا مثلا جوج دونك غادي ناخذوا جوج دونك غادي عاوتاني اشنا هو التعبير اللي غادي نهتم به هذا دونك بوغ ام ايكال 2 غتولي عندنا 2 موان 3 اللي هي اش ايكال موان 1 دونك غتولي عندي او ديال دونك 1 sur moins 1 اللي هي moins 1 sur moins 1 sur 1 اللي هي ايكال moins 1 اوكي. الوغ هنايا moins 1 بقات لينا عاوتاني ناخذوا بوغ اش بوغ دونك هنايا ام ايكال 2 اوكي ناخذوا عاوتاني ام ايكال 1 صافي غادي ناخذوا الاعداد اللي صغر من 3 دونك بوغ ام ايكال 1 غادي نجيو عاوتاني 1 sur 1 موان 3 هي 1 موان دونك غتولي عندنا دونك 1 موان 3 تعطينا موان 2 دونك 1 sur موان 2 حتى هي غتعطينا اش دونك 1 sur موان 2 تعطينا موان 0.5 اوكي دونك موان 0.5 حتى هي اش حتى هي لا بارتي اونتيير حتى هي موان 1 اوكي. الوغ لاحظوا معايا بالنسبه ناخذوا مثلا ام ايكال 0 بوغ ام ايكال 0 تعطينا 1 sur موان 3 حتى هي اش حتى هي كتساوي موان 1 sur 3 دونك كتعطينا حتى هي لا بارتي اونتيير ديال دونك موان 1 sur 3 دونك كتعطينا حتى هي اش كتعطينا حتى هي موان 1 دونك لاحظوا معايا عاوتاني بالنسبه للاعداد كاملين صغر من او تساوي جوج غادي يعطينا دائما لا بارتي اونتيير غادي تكون كتساوي دونك لا بارتي اونتيير ديال هاد ليكسبرسيون هادي دائما غادي تساوي لنا ناقص 1. الوغ دابا غادي نحاولوا نديروا واحد الريزومي هاد الحالات كاملين دابا غادي نديروا لهم واحد الريزومي دونك شوفوا معايا مزيان فوالا. الوغ غادي نحيد هادو اوكي دونك دائما حاولوا تكتبوا معايا باش تستافدوا مزيان وباش يعني الا كان عندكم شي سؤال تسولوني مزيان. الوغ غادي نحيد دابا هادو غادي ندير دابا واحد الريزومي بالنسبه لك ليكسبرسيون كاملو. الوغ غادي ناخذوا بور ام شنو هما الحالات اللي لقينا دونك بور ام سوبيريور و ايكالا 5 بور ام سوبيريور و ايكالا 5 لقينا هاد ليكسبرسيون دائما كتساوي 0 ولكن ما نساوش انه حنايا كنقلبوا على ليكسبرسيون ديال 1 sur ام موان 3 ياك دونك ام موان 3 بلس او دو ام دونك شحال كتساوي هادي ايتيغال دونك دائما غادي تساوي لي هادي دائما كتساوي ام وهادي كتساوي 0 دونك هاد التعبير كامل كيساوي ام ولكن بور ام سوبيريور و ايكالا 5 غادي نجيو ناخذوا الحالات الاخرين ناخذوا دابا بور هنايا ناخذوا بور ام دابا ناخذوا بور ام انفيريور و ايكالا 2 هاد التعبير هذا شنو هو لي فالور اللي كياخذ دونك او ديال 1 sur m moins 3 plus e de m دونك شحال كيساوي هاد التعبير غادي يساوي ليا دونك هذا شنو قلنا انه دائما كيساوي موان 1 هاد التعبير دائما كيساوي موان 1 ملي تيكون m انفيريور و ايكالا 2 هادشي اللي استنتجنا من هاد الحالات. الوغ غادي يبقى لنا هذا او دو ام شحال غادي يساوي ليا بطبيعه الحال او دو ام دائما اتيكالا ام دونك بلس ام. الوغ حنا لخصنا جميع الحالات اللي كاينين. اشنو هما الحالات اللي كاينين كاين بور دونك بالنسبه لام بور ام سوبيريور و ايكالا 5 لقينا ليكسبرسيون ديالو هكا وقلنا بور ام دونك انفيريور و ايكالا 2 دونك نشوف واش ياك ما نسيت شي حاله اخرى. دونك بالنسبه لهذا كيعطينا هاد ليكسبرسيون دونك موان 1 بلس ام هذا هو هاد التعبير كياخذ دائما هاد لا فالور ملي كتكون ام انفيريور و ايكالا 2. الوغ نحاول نشوف ياك ما نسيت شي حاجه. الوغ واحد الحاله اللي نسيت هي اش هي بور ام ايكالا 4 ما نساوش انه بور ام ايكالا 4 ديجا حسبناها لقينا ليكسبرسيون. الوغ غادي نعاودو نكتبوا ليكسبرسيون دونك بور دونك هادو هما الحالات كاملين دونك بور ام ايكالا 4 غادي ناخذوا دائما لا بارتي اونتيير دونك غادي نعوضوا هنايا دونك غتكون عندي من دونك غادي نكتب اوتوماتيكمون هاد ليكسبرسيون دونك او ديال 1 sur m moins 3 اوكي دونك بلس او دو ام. الوغ اشنو غادي تعطيني الى عوض ب 4 دونك غتعطيني 1 sur 4 moins 3 دونك 1 sur 1 اللي هي دونك ايتيغالا 1 وهادي دونك غتعطينا دونك هادي غتعطينا ايكالا 5
صافي واضح. اذا هادو هما الحالات كاملين. لاحظوا الحالات بور ام سوبيريور ايكال 5 وبالنسبه بور ام انفيريور ايكال 2 وبالنسبه بور ام ايكال 4. هادو هما الحالات اللي كاينين. كنتمنى انكم استفدتوا مزيان من هذا الفيديو. ما تنساوش تخليو لي كومونتير ديالكم في الاسئله اللي بقات عندكم، وبالتوفيق لكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي.